اصدقائي كتسمعوا واحد الصوت ديال الطياره، donc راه حنا قرابين من هنايا. الا مشينا à droite في اتجاه l'océan راه كاين تما المطار ديال ابن بطوطه. mais هاد الموضع اللي كنصور منه واحد la vue extraordinaire. ما كنظنش حسب ما قال لي الصديق اللي هو معايا دابا، قال لي كنتي داير تجي لهنا تصور. ما كنتش دايرها بشكل مباشر، ولكن كانت prévu نجي لهاد المدينة هادي لان كنسمع المدينة الرياضيه، ولكن sincèrement كنقول المدينة الرياضية يعني كنت كنتصورها شي حاجه، ولكن vraiment مدينة رياضية بالنسبة لمدينة طنجه والمدن المغربية. هاد l'espace اللي واخد هاد la partie اللي فيها الملاعب راه كبيرة وكبيره بزاف، وكاين عاد des parties اللي باقيين يوليو espaces verts. Donc كاين قاعات كثيره. اهيب بكم انكم تجيو لهنايا لجوج الحويجات، تشوفوا فلوس الضرائب ديالكم فين كتمشي. والله ما كندافع حتى على واحد، غير ça fait plaisir تشوف هاد التجهيزات هادي. ولكن نتمنى من عند الله انها ما تبقاش غير بنيه محطوطه، لان كاين بزاف هنايا راه باقي لحد الان ما خدموش. Donc خاص هادشي يستافدوا من ولاد المغاربه. و en face معانا، en face انا غادي نزومي واحد شويش، كاينه واحد la clinique internationale، ياك كنا شفنا la plaque هادي اللي كتبان لكم هنايا. كاينه clinique باقا ما بداتش حتى هي، ولكن قول تقريبا جاهزه. هذه قاعة مغطاة، هذه اللي en face معانا، وهذوك des petites villas ما عرفتش في الحقيقة la destination ديالهم لمان ولا ديال مان ولا، ولكن مزيونين جايين في هاد الجهة هادي. ديما كتنسى لي السمية ديالها، الرهره، ياك الرهره، الرهره مخلطه مع مسنانه. فين كاين داك البناء العشوائي اللي كيبان لكم تما. وحنا هنايا المهم في جهة اسواق السلام، يعني غير من تما غتلقاو الطريق الثانية ديال طريق الرباط، كتمشيو direct كتخرجوا في اسواق السلام. وكاينه هادي فين كاين المجمع الحسني، هذاك اللي مصبوغ بالاصفر، وهادو des compléments عاود يعني مشات هاد الجهة كلها غتعمر، راه déjà بداو التجزئات تما. وكزنايا في le fond راه هي كتبان داك البني، مع كاين شوية الضباب تما والهوا هنايا كاين الريح اللي جا لهنا يجي مغلف مزيان. وهذا ما كان، يلا.